يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب ولا أبالي فاستغفروني أغفر لكم وعزتي وجلالي إن أتاني عبدي ليلاً قبلته وإن أتاني نهاراً قبلته وإن تقرب مني شبراً تقربت منه ذراعاً وإن تقرب مني ذراعاً تقربت منه باعاً وإن مشى إلي هرولت إليه إن استغفرني غفرت له إن استقالني أقلته إن تاب إلي تبت عليه من أقبل علي تلقيته من بعيد ومن أعرض عني ناديته من قريب ومن ترك لأجل